مرحبا بكم في درايف ويد ساد. اليوم فيديو جديد، فيديو واعر. مي اول حاجه نبغي نشكركم بزاف، وما تنساوش ديروا لايك كومونتير وتابوناو لاشين. اليوم فيديو سبيسيال مرسيدس اي ام جي جي تي اس، تبارك الله في هاد لا كونفيغوراسيون واعره بزاف، بيضاء ايك لي جونط نوار. الوغ خصكم تعرفوا ان هاد الموديل خرج في 2014. هذه هي اللي خرجت مورا لا اس ال اس اي ام جي اللي فيها لي بورت كولوي اللي كيتحلوا بابيون. تبارك الله هادي بحال بنت لا اس ال اس، فيها بزاف د الحوايج ديال لا اس ال اس. تشوفوا انها شويه كتشبه لا اس ال اس في لي لين ديالها. هاد لا ام جي جي تي كاينين بزاف ديال لي فيرسيون، كاينه لا جي تي، لا جي تي اس، كاينه لا جي تي ار، لا جي تي سي، جي تي ار برو، ولا بلاك سيريز يلاه خرجت فيها 730 شوفو اللي هي لا ام جي لا بلو بويسونت في العالم كامل. هذه اللي قدامنا اي ام جي جي تي اس فيها 510 ديال لي شوفو. الوغ اول حاجه نبغي نشكر لو بروبريتير اللي خلى لنا الطوموبيله باش نجربوها، ونشكركم حتى نتوما حيت هادشي راه سي غراس افو. الوغ اول حاجه لا فاس افون القدام اغريسيف بزاف. هاد لا كالوندر اي ام جي، الوغ هادو لي كالوندر القدام زوينين اليغونت، فيهم غير خط واحد لو لوغو مرسيدس ليطوال. يشوفوا هاد لي فو فول ليد اغريسيف، هادشي طوموبيله بحال شي طوموبيله كتخلع، طوموبيله قبيحه. هنا كاين لو فو دو جور. يشوفوا لو بارشوك اي ام جي فيه لي زونطري دير، الا شفتوا رادياتور كيبرد دابا لو موتور. هنا لي زونطري دير باش كيبردوا هاد لي فران، ولو موتور لو في 8 اللي كاين تحت هاد الكابو. شو قداش كابو كبير بزاف. يشوفوا لا لين تبارك الله شحال واعره، كابو طويل واللور صغيور كوبي. شوفوا هاد لي ديتاي هنايا لي زونطري دير كيبانوا في لو كابو. هاد لي جونط، الوغ هاد لي جونط 19 بوس كحلين ستيل مونو ايكرو. يشوفوا هنايا هاد لي تريي دوري، سافو دير كو هاد لي فران سيراميك. شوفوا الفرانات قداش، لي فران سيراميك سي لي فران بيرفورمانس كيفرانيو مزيان بزاف. في 8 بي توربو. لي ريترو شوفوا شحال اليغون زوينين بالكحل، كاين باك نوي في الطوموبيل. لي ديتاي كاملين كحلين توفرون. لي جونط لور، الوغ هاد لي جونط 20 بوس لور و 19 القدام، تبارك الله واعرين. شوفوا الطوموبيله شحال عريضه كوبي، كتشبه شويه كتجيني كتشبه لا اس ال اس. اللور مانيفيك، هاد اللور هذا سامبل اي ام جي اغريسيف. عندنا هاد لي دو بو ديشابمون نوار بيرفورمانس، ديفوزور سامبل كحل، لو لوغو اي ام جي. هنا لو لوغو جي تي اس، هاد لو اس مهم حيتاش بلو بويسونت كو لا جي تي نورمال. هنا كاين سبويلر كيتحل بحال هكا بلا ملي كتفوت واحد لا فيتاس وتقدر تحلو من الداخل. دابا غنحلو هاد لو كابو. تحت هاد الكابو اللي كبير تبارك الله كاين ان في 8 بي توربو 4 لتر. هاد لو موتور سميتو ام 178. شوفوا هنايا لو كربون، هادشي دوريجين. هنايا تحت هذيك تحت هاد لالام هنايا كاين لي دو توربو. تبارك الله كيف كتعرفوا ديما لي زي ام جي كيكونوا اسامبلي على مان. هذا هو الانجينيور اللي قادو بيديه. هاد لو موتور كتلقاه في لي زي ام جي جي تي كاملين 4 لتر بي توربو. مرسيدس اي ام جي كتخدموا على حسب لا فيرسيون باش كتكون لا بويسونس مبدله. تبارك الله شو قداش هاد لو كابو قداش. الا شفتوا لو موتور داخل دابا غنسدو ونشوفوا الانتيريور. بسم الله. الوغ تبارك الله هاد لي زانتيريور ديال مرسيدس راه كتعرفوهم كاملين. هنا عندنا هاد لا كونفيغوراسيون طوموبيله بيضاء، الانتيريور بالاحمر وبالكحل. الوغ غنبداو بالباب. لي ماتيريو كاملين مزيانين. عندنا هنايا كوير نوار، كوير روج شويه ماتلاسي، بورميستر. يشوفوا هنايا لو كربون تبارك الله مانيفيك. لي سوي دو بورت اي ام جي إلوميني. الوغ إلوميني بالليل كيشعل، رانا شاعلين دابا دونك بالليل يكون كيبان داكشي واعر تبارك الله. هاد لي سياج بيرفورمانس، الوغ لي سياج باكي كوير نوار وبالاحمر. لو لوغو اي ام جي اي لي سوربيكور كاملين بالاحمر. الوغ غندخلو. الوغ باش تدخل طوموبيله سبورتيف، طوموبيله هابطه كتحس بداكشي تبارك الله سبور بزاف. الوغ لانتيريور دو بلاس. شوفوا هاد لا بار ديال لا سيكوريتي كامله اون كربون. الوغ اول حاجه ندويو على هاد لو فولون. الوغ لو فولون فيه الكانتارا لو كوير ملتي فونكسيون، لو لوغو اي ام جي، فيه لي باليت او فولون. لو كونتور غير كتبرك على ستارت كيشعل. الوغ واصل حتى 360 كيلومتر في الساعه تبارك الله. طوموبيله مجهده.
هاد لي سياج كيسطيونا، هاد لي سياج كتلقاهم في لي زي ام جي اون اوبسيون تقريبا كاملين. هاد لا كونسول سنترال اون الومنيوم و اون كربون كامله. الوغ الا شفتو هنا كاين 4 لي بوطون، هنا 4 اون في، هو لو في 8 ديال لو موتور اللي كاين فهاد لا ام جي جي تي اس. الوغ غنوريكم هاد لي بوطون هنايا ديال لي مود دو كوندويت انديفيدوال، كونفور، سبور، سبور بلس و ريس. هذا هو لو بوطون ماجيك، هو باش كتفيق هاد لي 510 شيفو 510. هذا ديال لو اس بي. لي سسبونسيون، هاد لو بوطون تا هو لا بد منه ديال لي زيشابمون. هذا ستارت اند ستوب. هذا ديال لا بوط واش ديرو اوتوماتيك ولا مانيوال. هذا ديال لو فوليوم. وهذا لو تاتش باد هو باش كتحكم في هاد ليكرون ملتي ميديا. الوغ هنايا كتلقى لي مود دو كوندويت، كتلقى لي ريغلاج ديال الطوموبيل، لا راديو، لو جي بي اس وكلشي. هنا عندنا لا بواط اوتوماتيك اللي فيها 7 رابور دوبل امبرياج. هذا هو لو ليفي دو فيتيس. شوفوا هاد لي ديتاي تبارك الله. هنا لو لوغو ديال اي ام جي. هادو ديال لا كليم زوينين. هنا كاين لو كربون. هادي هي باش كتحكم بلا كليم. الوغ بيزون كل واحد لا كليم ديالو. اي لي سياج الكتريك بيان سور. هنايا كيبان لكم لو كوفر صغيور، غير كتبرك على هاد لو بوطون ماجيك. نسيت ما قلتش لكم كاين ان توا اون الكانتارا اي ان توا اوفرون. حنا دابا اون مود نورمال. الوغ غنحلو لي زيشابمون. سمعوا شويه. لي زامي مرحبا بكم في هاد لا ام جي جي تي اس. تبارك الله هادشي كتحس براسك جالس في الارض. طوموبيله هابطه بزاف. دابا حنا هما د كونفور، الطريق شويه خايبه لي دودان، طوموبيله هابطه دوك خصك تاخد لي دودان بشويه. تبارك الله عرفتي هاد لو كابو شحال طويل. ولكن عرفتي شنو ما نطولوش، نديرو سبور بلوس. واو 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 ملي كدير سبور بلوس لي زيشابمون كيتحلو اي لا بواط كتولي اون سبور. اول اكسيليراسيون في هاد لا ام جي جي تي اس. تبارك الله كتجبد. الوغ غندوي لكم شويه على لو موتور اللي فيها. الوغ سي ان 4 لتر بي توربو في 8 فيه 510 ديال لي شوفو، 650 نيوتن متر دو كوبل. الوغ كدير 0 à 100 في 3 سكوند 8. واه كتسمعوا لو في 8. لو في 8 كيغرغر بحال شي سبع، هادشي بحال شي سبع. يلا فاق. اي لا فيتيس ماكس 310 كيلومتر/h. صافي 310 ساهله كتوصل ليها. الوغ هاد الطواله وهادشي تنتاكسيتا بحال هادشي. واو على صوت. واو تبارك الله. شتشي هذا الدودان. كنت كتسمعوا الطرطيق ولا لا؟ راه ميمكنش. اسمحوا لي والله الا مشيت مع لاكسيليراسيون نسيت لا فيديو كاع. واو. الوغ هاد لا بواط كي شفتو كنا بلي باليتو فولون. لا بواط 7 رابور دوبل امبرياج رابيد بزاف، غير كدوز. هادشي اون مود سبور بلوس فيولونت. طوموبيله هادشي غير كدوز لو رابور كتمخدك اللور. مي اون مود كونفور ما كتحسش بلو رابور كيدوز. لي سسبونسيون كيتادابتاو. الوغ دابا حنا غنديرو مود كونفور، ندوزو لي دودان بشويه، يسمعوا لاكسيليراسيون بلو مود كونفور. مانيفيك تبارك الله مانيفيك. ولكن هاد الصداع الدراري ولا بد نسمعوا لكم في واحد البلاصه اللي من شحال وانا باغي نمشي ليها، اللي كانت مسدوده مي غنمشيو ليها دابا. كتزلق شي ريره والله. الوغ الدراري البلاصه اللي كنت باغي نمشي ليها هو لو تونيل ديال جامع حسن الثاني. الوغ حنايا اون مود سبور بلوس.
راه ما يمكنش لو كوبل كاين ابا ريجيم لاكسيليراسيون ما كتقاداش، راه ما تتقاداش. هي هاد الحاجه الزوينه في الطوموبيله سكو بوليفالونت، كتستعملها كيف ما بغيتي، تقدر تمشي بها الخدمه، كتولي كونفورتابل، تمشي بها الدور دويره كيف تقدر دير لي سيركوي. الطوموبيله كتولي شوف جنيه، الطوموبيله مشريره سبع، انا كنسميه سبع. الوغ هنا عندنا بزاف ديال لي مود دو كوندويت، شوف لي دودان ترونكيل، بزاف ديال لي مود دو كوندويت. الوغ قبيله حنا في سبور بلوس عندك كلشي اون مود سبور، et le SP qui بقى اكتيفي. عندك لو مود ريس فين الطوموبيله كتولي كلشي ديزاكتيفي، الطوموبيله كتولي كتزلق اون بلوس. هادي بروبولسيون، دونك غير كتكسيري شويه اللور كيبدا يشطح. هادي صعيبه، خصك فريمون تكون كتسوق مزيان عارف اش كدير. ابخي كاين لو مود انديفيدوال، هنا فين انت كتختار واش بغيتي لي زيشابون يكونوا محلولين، لا بواط اون سبور، لو فولون ثقيل ولا خفيف. تبارك الله. شو دابا حنايا اون مود كونفور، الطوموبيله ساهله في السوقه، هادشي ما تتحس بوالو. واخا هادو لي دودان، واخا الطوموبيله هابطه للارض بزاف، لو كاباري ديالها في شكل، حيتاش لو كابو، هادشي لو كابو راه ما كيبانش لك امتى كيتسالى، كبير بزاف، سبورتيف 510 جو الدراري، في 8 بروبولسيون، ولكن ساهله في السوقه، تعطيها اللي كان يسوقها بشويه يعرف يسوقها ساهل. هادي هي لافونتاج ديال هاد لا ام جي، سي كو بوليفالونت اي ام جي كيصوبوا هاد لي موتور. الناس تبارك الله، الناس تبارك الله، طوموبيله مانيفيك، كلشي كتعجبو من قبيله، والناس كيشوفوا في الطوموبيله ماشي فيا كيشوفوا في الطوموبيل باسكو راه تبارك الله واعره. ما ندوي لكمش على لا كونسوماسيون. مرسيدس كتقول انا لا كونسوماسيون موين ديال هاد لا ام جي جي تي اس شويه قل من 10 لتر، 9 لتر 6 بحال هكاك. مي غير كدير لو مود سبور بلوس كتطلع كتفوت شي 25 فاسيلمون. ضريبه 8000 درهم. ملي خرجات جديده، الوغ بزاف كيقول لي الثمن ديما كنقولوا في الاخر ديال الفيديو، ملي خرجات جديده كانت ساويه شويه اكثر من 200 مليون. ملي كتاخذ هاد اوكازيون دابا، هادي لا فاز 1 خرجات لا فيس ليفت تقريبا واحد 130 120 على حسب ليطا ديال الطوموبيل. نديرو سبور بلوس. اسمع الدراري، ما تنساوش تابوناو وديروا لايك كومونتير، نقول لكم ا تري بيانتو ان شاء الله.